لو شلونكم؟ اخر شي احنا وقفنا هنا، قلنا حنسوي حديقة، فهسه حنيجي نسوي حديقة. ناخذ هو هذا اللي سويناه بالتوتوريال الاول، نقول له نيو، ناخذ هذا، ندوس كنترول شيفت تي، نجي وين ما احنا حطينا الشغلات الماتريالات اللي حدزلكم اياها، يعني حنسوي لكم لينك عليها انه شلون تنزلوها. ندوس A وندوس principal texture. زين هسه هي نزلت هنا هذا، فنجي نغير ما يلزم تغييره. نجي ندوس delete هذا، shift A، نروح على vector بام، نحط normal بالنورمال، نجيب الكلر بالهايت ونحط النورمال هنا. هسه يجي انا نغير الديستنس هيجي بس عمود تبين واقعي. زين عندنا هنا هاي ساقية هم لازم نفس الشي، فش ندوس تاب. ليش؟ لان هاي ويا ذاك الشكل. ندوس على هذا ونجي بلس assign. هسه صار هذا غير ماتيريال، هسه صار slot 4. نجي على هاي، شوف هذا شطيناه ثواني، هذا ايش سميناه؟ خلينا نسميه grass. نجي على هذا slot 4، ناخذ grass. اوكي، نجي نشتغل بالسكيل مالته. هيك حتى يكون واقعي اكثر. هسه نجي على هذا الاوبجكت اللي هو هذا نفسه مال جراس. اكو فد شي اسمه grasswald، قلت لكم فعلوه بالتوتوريالات الاولى. grasswald هذا grasswald هذا سويت لكم لينك عليه همينه، تروحون تشوفوه بالتوتوريالات. هم حاط اللينك وايد يطلع لكم هناك. راح يطلع لكم فد شغلة تدوسون عليها يطلع ذاك التوتوريال، تروحون تشوفون هذا البرنامج سويت له لينك وتنصبوه. همينه اكو توتوريال علمكم شلون تنصبون اي شي. دوس بلس، ننتظر شوية حسب ثقيلة. دا اسجل تسجيل 1080، ف شوية ثقل. اوكي هسه هذا ذني اطوال، نجي نختار احنا هنا الاصغر منها اللي هي هاي. ننتظر هنا تصير not responding، كلش عادي. زين هسه الدنسيتي مالتها نكثرها، كثر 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 كثر. اوكي زين هنا هم نقدر نسوي نفس الشغلة، بس انا حاطها هاي فد زراعات اكبر كساقي يعني. نروح نرجع على الشيدينج، انتظر نطلع. يلا عاد هاي الحاسبات الزبالة.
ما راح تشوفوها هسه. أنا نحول إلى الرندر مود. يلا نقدر نشوفها. شنو الرندر مود؟ هذا بعدين نحط له غير توتوريال. ليش؟ لأن بيه هواية شغل اللي هو من التوتوريالات الأخيرة، اللي هو يمكن يكون التوتوريال الجاي. زين، هسه عندنا بعد اكو شغلات ما بيها ماتيريال، اللي هي هذا الفنس. هذا موجودة شغلاته، يعني شنو؟ نجي هنا الفنس وود نختاره من الخشب مال اللوفر نفسه اللي هو هذا. ماشي. عندنا الفنس جلاس، نختار الجلاس مال من؟ مال لا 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 لا. ثواني، مفروض اكو جلاس اللي هو هذا جلاس ماتيريال. اوكي، هياته موجود. هذا ينزل لنا هو بالارك مش، عندنا ارك مش وارك باك، هو ينزل لنا وياه. فهذا فنس جلاس، نختار جلاس ماتيريال، ويبقى لنا هذا اللي هو الفنس كونكريت. يمكن الفنس ميتال، فنس ميتال، فنس ميتال. نقدر نسوي ماتيريال جديد اللي هو هذا. عندنا السلوت الاول ما حطينا بيه ماتيريال، دوس يس، نكتب ميتال. هذا نقدر نسويه هيجي كلش سهل على المستعجل، بس اسوي هاي ميتال، فتشوفوا تحول الى تقريبا حديد. يعني هسه اذا نرجع هيج يصير مو حديد، هيج حديد. زين، الرفنس وقت نقلله شوية، عندي يبين لماع، وها هي. زين، هذا نفسه نجي نسوي له اساين هنا. شلون نسوي له اساين هنا؟ شوف احنا مختارين فنس ميتال، نجي هنا ندور ميتال. اوكي، هاي بالنسبة لهذا. بالنسبة لهذا الشباك نجي شوف هنا ويندو جلاس، نجيب جلاس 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 ماتيريال. باقي نقدر نبقيهم بيضة، يعني بحكم انه هي بي في سي اصلا. زين، نجي على الدور. اكو اوتسايد، دور اوتسايد نقدر نستخدم خشب. شو استخدم خشب؟ مثلا خلينا نستخدم هذا مال البوليجون. وانا مال البوليجون هنا، خلينا نشوف شو عندنا خشب. هذا ابلاي. اكو لودينج. اي اكو لودينج، اكيد اكيد لودينج، لازم لازم. سكت، صار لي جو. اي صار لي جو والله، توقعت نفس الشي. هذا نجي على الدور انسايد، نجي نستخدم نفسه اللي هو wood find dark. اوكي، no problem. نجي على هذا الاطار. هذا الاطار نقدر نبقيه ابيض، نقدر نحمل نطيف الماتيريال خليه ابيض هسه. زين، شو بقالنا؟ بقالنا اكيد هنا زرع ديتيلز، وهنا فد شجرة وسياج، ونبدي رندر. خلينا نسوي السياج. كيوب اكيد يعني. هالشي.
بعدين نجيب جي اكس جي واي طبقه هيجي جي زي اس اكس. هذا لازم بالإديت مود، بس يعني هاي أنا مود أسوي التمرين عليها إنه شلون نستخدم الإديت مود. جي زي اي اوكي. شلون نستخدم اليو في ان راب، بس هذا نجي نسوي له يو في ان راب بعدين. زين هسه عندنا هنا شغلة الديتيل، انه هاي الحواف مالتها حادة، اريد اسوي الحواف مالتها بيها بابل. هو هذا البابل نستخدم 0.03 للاكستراعات ما يصير كلش حاد يعني. شلون نشوفه شلون اللاي اوت هياته هذا البابل. اوكي يبقى انه نحط كاميرا. انا مود نبدي نشوف الفيو شلون حيطلع، لانه بالتوتوريال وراه راح نبدي نحط environment وهالسوالف، وبعدين نبدي شوي شوي بالديتيلز والاضاءة والفوليومتركس وهالسوالف. خلينا نحط كاميرا هسه. عندكم بالفيو اكو ستارت فيو اللي قلتلكم حطوها initialize. نحط نيو كاميرا. هسه هاي نزلت لنا نيو كاميرا، فنقول له كاميرا فيو. نبدي هسه جقجق بيها. زين هيك شي. زين هسه نجي شو نسوي؟ نضبط الكاميرا. شلون نضبط الكاميرا؟ نجي هنا اول شي نختار نوع الكاميرا، نستخدمها ريد 4K مثلا. بعدين نجي نضبط اللينكس اللي هو حيكون تقريبا الفوكال لينكس مالتها خلي 30 اوكي، فشي هيجي قريب. نجي نقرب شوية، نفر شوية، ننزل شوية، بس عم يطلع لنا برسبكتيف نظيف. هاي هنا تقريبا سويناهن. نجي على viewport display limits. انا ودي نشوف الفوكال depth of field، ونجي على ال viewport display مفروض انها best sensor name best properties هي thirds. انا مود نشوف الكومبوزيشن مالتنا. فهنا نحتاج اكيد شي، هنا شي، هنا عندنا شي، نحتاج هنا شي اللي هو شجرة. والشجرة اسهل مما تتخيلون بالبلندر، يعني احنا حنسويها ما حد حيسوي لنا اياها، ونشوف شلون حنسويها بالتوتوريال الجاي. يمكن اسوي توتوريال شي كلش خفيف انه شلون نسوي شجرة والاعازات مالتها، وورا نبدي بالرندر والانفايرمنت. هاي من نجي نكمل uncheck this يعني نوخرها. على ود هسه من نروح نطلع من الكاميرا بس ندوس صفر نرجع للكاميرا، نطلع الكاميرا ندوس صفر نرجع للكاميرا، وهكذا. اللي يريد يحط كاميرا لوخ نقدر من هنا بالستورد فيو اكو تقدر توخر هيجي، تقول له سيف كرنت نيو كاميرا فيو، يطلع لك فيو جديد. هاي في حال انه تريد فيو جديد. واعتقد هاي اللي هنا، وتوتوريال الاخ راح نحكي ان ديتيل اكثر عن بعض السوالف. اوكي بايز.